شوف عيني. اي عيني. انا ساحر. هلا. راح اسوي لك فد شغله، اخليك تشوف الولد بنات. يابه. okay؟ شو انت انفعلت؟ شنو السالفة؟ غمض عينك. غمض عينك مو حلقك. غمض عيني. قول ورايا. ورايا. لا تتدخل انت، قول ورايا. ايه. اني ايش وقت تقول اني؟ اني. ايه هو. غمض عينك وقلت لك تفتحها، غمض عينك. يلا. اني حوشي. حوشي. بلوشي. بلوشي. افتح عينك. ولا الله. هاي شنو ياخذ صفله اول شيء؟ وعلى الاسود. قلت لك اني. هاي شنو على لك مو على التنوره. لا تلزم لك، لا تلزمني. مو على الخلفية مال التليفون. مال التليفون. زين شنو رايكم نروح نشوف العالم؟ السلام عليكم. ما فدوى هالشعر ميشته؟ فدوى لعينك. شنو حبيبي؟ رقمك الله عليك. رقمك بس رقمك. فدوى لعينك. حبيبي. بس رقمك والله كل شيء ما اريد. ايش بيك؟ شو ضجتي؟ شنو هاي؟ شو ضجتي؟ ما فدوى الله. شنو هاي؟ شنو ايش بيك؟ حبيبي شكو. اخ ليش؟ فدوى لعينك، فدوى لعينك حبيبتي، فدوى لعينك. ساعة خلينا نروح نتمشى، خلينا نروح نتمشى، نتمشى بالزوراء، نتمشى. نتمشى بالزوراء، الله فدوى الشعر، يما فدوى هالشعر. فدوى محمد. شنو هالجمال؟ اعرفك تعرفني. لك هاي طالعه اليوم؟ صدق كذي. تعال يا ولد يا ولد بس تعال شوف. فدوى عينك الله لابسه شبقه النور. فدوى الله. فدوى لا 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 شبقته شبقته شبقته. جيبها ليك واخذ ليك. هاي مالتي لك، هاي مالتي، هاي مالتي، هاي مالتي، هاي مالتي، هاي مالتي، هاي مالتي. تعالي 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 والله ما اعضك. تعالي خرب. ايش بيك ايش بيك؟ بس رقبك عليك، رقبك. وحوي شنو هالتنوره؟ دول عينك كنا بلابسه قلادة. ولد انا بابا ايش بيك؟ يا ولد قاعد البنات شنو ذات ولد؟ فدوى العين بنات العالم شلون؟ شنو شعره ميشته هذا؟ دوخر دوخر اني. لا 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 بس الرقم، بس الرقم. لك عيب بابا بنات العالم شلون؟ شنو بنات العالم يا عادي؟ تعالي ما حد يدري. لك ما تستحي انت؟ شو اسمك على الفيسبوك؟ الله عليك. ما قال لك، ما قلت لك شيء يعني. يلا انا اخذتها. اخذتها خاف ضاجت مني. فدوى لعينك بس تعاي. فدوى لعينك. بس الرقم. فدوى لعينك. لا لا. فدوى لعينك. فدوى لعينك. هات زين ضميه. لا تاخذي بس بس اخذي واحد من عندنا. بس ضميه. بابا انت ما تستحي. فدوى لعينك. فدوى لعينك بس شعرك بس قولي لي وين مشسور؟ ولد انا بابا. يا ولد بابا يا ولد بس قولي لي. خبل فرنسي. مع العطر فدوى الله اروح لك. بس الرقم، بس الرقم الله عليك، بس الرقم. بس محمد اعطيك رقمي بس ضمي. بس باوعي لي باوعي لي رقمي. ليش تضربني؟ ليش تضربيني؟ ليش تضربيني؟ فدوى العينك، فدوى العينك. مو قصدي والله، مو قصدي والله، مو قصدي والله، والله مو قصدي، مو قصدي والله. فدوى فدوى اروح لك. ولد انا ولد. عمي شنو هاي التنوره؟ ولد انا. شنو هاي التنوره؟ تخبل. والله اخ اخ راسي مقلب والله، مقلب مقلب راسي راح. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الحلوات؟ يما فدوى الله توأم. شايف شيء شياطين؟ ها؟ شايف شيء شياطين؟ مو تخبلن تخبلن. تخبلن شنو انت؟ شنو؟ فدوى العين بس رقمك، اي واحدة منكم اثنيناتكم تتشابهون. شنو؟ يعني شافني قدامك. ما ادري مو تبون. فدوى عليكم. تبون فدوى العين. يعني يعوزك نظر يعوزك شيء بنيتي. وياهن؟ تخبلن بواحد توأم. هاي تبكي تتحفين وهي تتاذى. فدوى الله يخبلن يخبلن. فدوى لعينكم فدوى. بس رقمك رقمك بس رقمك والله ما اروح منها رقمك فدوى. فدوى فدوى لعينك فدوى لعينك. دديه هديه يقول لك ليش غير تديني؟ اختك حتقتل اخويا. لك اختك فدوى لعينكم. خالد جروح ما لي خلقك جروح. ليش؟ عاتب على نظرك. ليش؟ هاي عيونك والله. شو شو؟ اي والله اي والله عيون. لا خالد بس انت يجوز الشعر مأبي عليك. ايش بيك يا؟ ايش بيك يا ابو ما اريد. انت ايش بيك؟ خاف مو مثلك. ليش وين توكل؟ ليش بيك؟ ليش عصبية؟ ليش عصبية؟ انت ليش عصبية؟ انت ليش عصبية؟ انت ليش عصبية؟ عصبية شنو؟ انت ليش عصبية؟ انت عصبية؟ انت ليش عصبية؟ لا انت عصبية. جروح انت تبز عادل وتعال. عينك بدي ايدك على بنيه. انا ما هي ما ايدي عليه والله، هي ما مد ايدينا عليها. وخري انت فنانة. لا لا تعصبي لا تعصبي لا تعصبي لا لا تعصبي. قول لاختك خلي تعوف اخويا، قول لاختك خلي تعوف. واحد واحد هاي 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 خلنا ناخذ لبنا هيثم. ويلي يمه الله شنو هالاسود هذا؟ ايش طالع؟ لبس السواد في العباد. ويلي يمه الله اقول لك لا لا تدمر شعرها بس شو اسمك بالفيس؟ شو اسمك؟ اسمك بالفيس شنو؟ ويا ولدي. لا تلزميني، لا تلزميني، ما اتحمل هسه اوقع هنا. والله فدوى الهن. تقبليها اوقع؟ امشي نتمشى بدون هيثم على وش بيكم؟ باوع بس اوقف اوقف، انت شنو تريد تاخذها من عندي؟ لا انا راح انطيها. بابا ايش بيكم؟ شنو تاخذ بس عندي؟ بابا بس ولد. اوقفي بس اوقف اوقفي. اوقف، خل اعطيك الرقم. انا اعطيها رقمي. ها؟ اعطيها رقمي. ايش بيك بابا؟ اوقفي باعي. لزمتني لك لزمتني. بس ليش تلزميني؟ لا تلزميني، ليه هم لا تلزميني؟ قوم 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 بس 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 يصير سؤال. هسه دا اقول لك طيب الفيس مالتك ليش ما تقبلين؟ ويا فيس ايش بيك بابا؟ لك شو تسوي؟ يا فيس. زباع الفيس الحقيقي غير اويلي يما الفيس الحقيقي. بابا ايش بيكم؟ بعد تنور. ايش بيك؟ يا تنور عمي ايش بيك؟ شنو الجوال؟ بابا روح. بس دوقف ايش فيك؟ تعال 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 بس وعلى انت الخلفية مال انتبهت على الشاشة. بيك بابا شنو الخلفية؟ انتبهت على هاي نفسك. ما الشاشة شنو؟ هاي الخلفية ما الشاشة، بس انتبهت على هاي الشغلة. حبيبي تحششون انتم بيكم شيء؟ بس دوقفي بس دوقفي بس هديني. شنو وقف؟ بس هديني. يزيدك. بس هديني. ايش حاطه ايش حاطه؟ اخ تعالي تعال. ايش بيكم؟ بس تعال. بس اخذ الرقم وروح. بس يا اخذ الرقم عمي ايش بيكم؟ بس بيكم شيء؟ انتبهت لو ما صحيتوا؟ انتبهت باع النطق باع الشفه من تتحرك. يا شف عم. ليش تضربي؟ ليش تضربي؟ شنو اشرب؟ لا تضربي. كذب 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 حبيبي الكاميرا الكاميرا. شباب الى هنا انتهت الحلقة، اذا عجبتكم سووا لها like ولا ما عجبتكم سووا لها dislike، ان شاء الله يا رب تكون عجبتكم. اكثر من الناس راح يقولون شنو فائدة هاي الحلقة؟ هاي الحلقة تخليكم تعرفون شنو معاناة البنات. البنات ايش قد يعانون من بعض الشباب اللي يذبون لهم حكي واللي يسمعون فد كلمة مو زينة، فراعوا البنات، راعوا البنات، حتى اذا كانت البنية مو زينة لا تذبوا لها كلمة، لا تجرحوها، لا تحرشون بينها، كلكم عندكم خوات. دول الله ايش طالعه. واو ايش شنو الجمال؟ طبعا والله عرفت انتم ما راح يصير لكم شارع. ليش؟ في ما لا مرتين. تعال قلت لك. لا شلونك؟ لا شلونك؟